مساء الخير متتبعينا الكرام، مرحبا بكم معنا في حلقة جديدة مع ضيف جديد. اليوم غنتكلموا على كيفية حماية البشرة خلال فصل الصيف مع الدكتورة زينب الدراب ديرماتولوج. دونك كنذكركم بلو جروب او كور دو فام بوزيتيف باش تنضموا لينا وتشاركوا معنا ارائكم، وما تنساوش كذلك تبارطاجيو لو لايف مع الاصدقاء ديالكم باش تكون الاستفادة عامة. دكتور مرحبا بك معنا. الله يبارك فيك، شكرا على الدعوة. دونك الموضوع ديالنا اليوم هو كيفية حماية البشرة خلال فترة الصيف. دونك كأول سؤال نبغيو نعرفوا شنو هما المخاطر ديال الشمس على البشرة ديالنا. ما فيها بس قبل أن نهضروا على المخاطر ديال الشمس بيسكو لا باج سميتها فام بوزيتيف، نشوفوا بعدا لي بيانفي ديال الشمس، سيتادير منافع. اولا الشمس هي اللي كتعطي لينا لا بون هومور، هي ريسبونسابل لا بون هومور. دايوغ هذوك البلدان اللي ما فيهمش الشمس تيكون عندهم لي ديبرسيون بزاف، ولا ديبرسيون ان دي تريتمون ديالها هي لا لومينوثيرابي. دونك المداوات بالضوء، وماشي غير بالضوء، نورمالمون بالضوء ديال الشمس، يعني شي ضوء اللي كيشبه ما امكن الضوء ديال الشمس. ثانيا لي ريون الترا فيولي ديال الشمس هما اللي كيجعلونا نصنعوا لا فيتامين دي. دونك بزاف المرات كنلقاو نقص في فيتامين دي، والطبيب تنصحنا باش نشوفوا شويه الشمس، ولكن بطريقه غير مضره. اما المضرات عندك اولا الحروق، هذه معروفه، اي واحد الا بقى في الشمس بالخصوص الا ما كان شويه ديال الريح ولا السحاب، كتكون الشمس مع السخونيه كتعطي واحد الحروق اللي كتقدر تكون خطيره. ثانيا دونك هذه على المدى القريب كتكون حروق، تتكون ضربات الشمس، لانسولاسيون. دونك شي حد الا بقى في الشمس كتقدر من بعد تجيه الدوخه، يجيه الشفاف، يجيه الاسهال، يجيه الردان ايتترا. دونك ضربات الشمس. كاين شي امراض اللي كتقدر ديكلونشا بالشمس. كاين على المدى البعيد كاين سرطان ديال الجلد. سرطان ديال الجلد كاين 3 ديال انواع السرطان ديال الجلد اللي تيكونوا في بادين من ليبيديرم، من داك الطبقه الفوقانيه ديال الجلد، وهذوك بثلاثه الدور ديال الشمس ديال الاشعه الالترا فيولي متاكد، يعني طبيا متاكدين من العلاقه بين هذاك ما بين ليكسبوزيسيون للشمس وهاد لي كانسير هادو. هكا دونك واش الجسم ديالنا كيقدر يحمي راسو ضد اشعه الشمس؟ دونك واش كاينين دي زارم كونطخ لي زولترا فيولي؟ الجسم ديالنا فعلا كيقدر يحمي راسو من الاشعه ديال الشمس. اولا غراس على ميلانين. لا ميلانين سيتادير هاد الماده اللي عندنا في الجلد ديالنا اللي كتعطينا اللون ديال الجلده ديالتنا، هي وقايه من الشمس. ملي كضربنا الشمس من الخارج قبل لا تمشي توصل للطبقات العميقه ديال الجلد ديالتنا، لا ميلانين كتخدم بحال واحد الواقي، بحال واحد الحاجز. اذا شحال ما كانت عندنا لا ميلانين كثيره في الجلد، يعني شحال ما كان اللون ديال الجلده ديالتنا داكن، كل ما كنكونوا كنحميو من هاد، كنحميو راسنا، كنحميو الجلده ديالتنا والجسم ديالنا من هاد من الشمس. دونك هي بحال اللي قلنا سي ان بوكليي، ما كتخليش الاشعه تدخل لداخل. هذه من جهه اخرى كاين ملي كتضرب الشمس كيكون واحد المشاكل كيوقعوا في الخلايا ديالنا، في الاديان، في الحمض النووي ديال الخلايا الجلد ديالنا. كل انسان ما عدا بعض الناس اللي عندهم واحد الانزيمات، اختلال في الانزيمات من وراثي. عندنا واحد الجسم ديال الاورغانيزم ديالنا، يعني الجسم ديالنا فيه واحد الحمايه باش كيمشي كيغيباري هذاك الحمض النووي اللي خسرته الاشعه ديال الشمس. ولكن الا كنا دائما كنتعرضوا للشمس وبطريقه كثيره، هذاك الحمايه، هذاك لا ريباراسيون اللي كيدير الاورغانيزم الحمض النووي ديال الخلايا الجلديه كتكون ديباسي، يعني ما عينا ما نغيباري، ولكن كيوقع هذاك الخلل، وهذاك الاختلال هو اللي كينشا عليه سرطان ديال الجلد. داكوغ ميرسي.
دونك واش كاين شي ادويه كتشكل لنا خطوره مع التعرض للشمس؟ تنشكرك على هذا السؤال، لان بزاف ديال الناس تيمشيو للشمس بلا ما كيفكروا في الدويات اللي كياخذوا ولا في لي باري اللي تيضربوا او لا في الحاجه اللي حاطينها فوق الجلد ديالهم، اما بوماده اما كريمه، حليب ديال الجلد، زيت، شي حاجه فيها الريحه، عطر، اي حاجه كانت فوق من الجلد ديالنا الا مشينا للشمس كتقدر تعطينا اون رياكسيون. الدويات خصنا نردوا البال مع بزاف ديال لي زانتيبيوتيك، بالخصوص اللي كيتعطاو في لاكني، في حب الشباب، لي زانتي انفلاماتوار، شي دوايات كيتعطاو ضد الصرع. كاع الواحد اي دواء بصفه عامه الا كان تياخذو غادي يمشي للشمس خصو يستشر مع الطبيب ديالو، وما يدير حتى شي حاجه اللي فيها الريحه قبل يخرج من الشمس. كاين بحال دابا لي زويل اسونسييل تيجيبنا الله بانهم حيت طبيعيين خصنا نقدروا نخرجوا بهم للشمس، لا من الاحسن نديروهم في الليل، ما نتعرضوش نهائيا للشمس، هما كيعطيو دي زيغيتاسيون لانهم مجهدين. والبومادات بحال دي زانتي انفلاماتوار انجيل، دي نيمبورط كيل كريم الا كنا نقدروا نكونوا كنديروها والا ما تعرضناش للشمس ما كيوقع حتى شي حاجه، ومني كنتعرضوا للشمس كتوقع اون رياكسيون. الا حسينا بشي حاجه شي حكان او لا حموره او لا حبيبات او لا نبيبلات او لا اي حاجه من هذا الشكل، وحنا دايرين شي حاجه على الجلد ديالنا وتعرضنا للشمس، نمشيو نغسلوه بالماء والصابون ونمشيو ندوزو عند الطبيب. تكلمي لنا على ضربات الشمس او لي كود سولي والاعراض ديالهم. Alors les coups de soleil ou ce qu'on appelle l'insolation. L'insolation كتعطي واحد شويه ديال الدوخه. اولا الانسولاسيون بعدا كتقدر تكون افيك او سون برولور، يعني واخا ما تحرقش لينا الجلده كيقدر غير هذيك السخونيه ديال الشمس تكون اثرت لينا على الجلد ديالنا من الداخل، على الجسم ديالنا من الداخل، وكيوقع لينا اجتفاف. هذاك الاجتفاف كيبان على شكل دوخه، على شكل ردان، او لا على شكل اسهال. اذا خاصنا بيان سور اول حاجه خاصنا نحيدوا راسنا من الشمس، دونك ندخلوا للظل شي بلاصه بارده، ندوشوا الدوش بارد، ولازم ديك الساعه نشربوا بزاف ديال الماء، ومن الاحسن نشربوا شويه ديال الاملاح، دوك الاملاح المعدنيه اللي كنعطيو في الاسهال. دونك واش كاينين مخاطر على المدى البعيد ديال هاد لي زانسولاسيون الا ما سي اون لي تريت با في ديك اللحظه فين تحرقنا؟ لا، المشكل ديال الانسولاسيون هو مشكل حاد يعني تيخصو يداوى ديك الساعه، لان ما تيخليلكش الوقت بانه توصل للمدى البعيد، لان الاجتفاف يقدر يؤدي للموت، بالخصوص الا كان الدري باقي صغير، المساحه ديال الجلد ديالته كبيره بالنسبه للحجم ديالو، كيقدر يؤدي للموت الا ما داويناش هاد لانسولاسيون. باغ كونطخ لي كود سولي في الصغر على المدى البعيد كيعطيو لي كونسير دو بو، واحد النوع خايب بزاف ديال الكونسير دو بو سميتو الميلانوم. دونك هذاك الميلانوم عنده علاقه بدي زيكسبوزيسيون انتونس سور دي بو بلانش. الا كان شي حد عنده جلده بيضاء بزاف وفي الصغر ديالو كان تيتشمش بزاف، على الكبر ديالو à partir de la trentaine يقدر يديفلوبي ان كانسير اللي هو لو ميلانوم. مي هذا مشكل بوحدو، اما فريمون هذيك الضربه ديال الشمس اللي كنسميو لانسولاسيون راه كدوا في نهارها. داكوغ. دونك بالنسبه للالرجي او سولي، دونك عطينا بعض المعلومات على الالرجي او سولي. Alors l'allergie au soleil, on parle d'allergie au soleil quand c'est une allergie pure au soleil، يعني ماشي درنا شي دواء بحال دابا على الجلد ديالنا ولا شي بوماده ومشينا للشمس ووقع لنا مشكل. الا مشينا للشمس وقع مشكل وحنا ما واكلين حتى شي دواء وما دايرين حتى شي حاجه على الجلد ديالنا، هنا كنهضروا على اون الرجي او سولي ولا اون لوسيت. هاد لي لوسيت عندنا دو تيب. بصفه عامه شنو كيوقعوا لينا حبيبات رقيقين وتياكلوا تيعطيو الحكان، تيكونوا في الظهر ديال اليد، كيكونوا في الدرعان ديالنا، كيكونوا هنايا في الديكولتي ديالنا، وكيوقعوا في لي بروميير اكسبوزيسيون بحال دابا في فصل الربيع. هذه نوع من لي لوسيت.
وكل ما كانت اكسبوزا وكل ما لا بو ديالتنا تولفات شويه بالشمس كل ما هذا لا لوسيد النوع الاول ديال لا لوسيد كيكون احسن. كاينه واحده اخرى اللي ما كتحسنش في فصل الصيف، كتعطي واحد الشكل ديال بقع حمرين منبلين حتى هما كيعطيو الحكان. و بيان سور كيكون ممنوع علينا نتعرضوا للشمس، خصنا نديروا دي زيكران وقايه جد كبيره ديالهم، خصنا نمشيو عند الطبيب باش نداويو هاد الحبوب، وخصنا من غير لي زيكران خصنا نجتنبوا الشمس، يعني نبقاو في الظل من الاحسن. شنو رايك في المراه الحامل اللي كتعرض للشمس؟ بصفه عامه خصنا كاملين نحميو راسنا من الشمس، ولكن بالخصوص الا كان حمل، حيت الا كان حمل تيقدر يكون داك لو ماسك دو غروسيس. لو ماسك دو غروسيس تيكون ديكلانشي باغ دو شوز، لي هرمون دونك فورسيمون الا كانت المراه كتاخذ لا بيلول بلا ما تكون حامله، غير الا كانت كتاخذ لا بيلول خصها تجتنب الشمس بزاف. و اوسي الا كانت تيديكلونشا بحال قلت لك لي هرمون وبالشمس. اذا الا كانوا ديجا عندنا الحمل يعني ديجا واحد لو فاكتور عندنا، ما خصناش نزيدوا واحد لو فاكتور واحد اخر اللي هو التعرض للاشعه ديال الشمس. اذا كنصح المراه اللي حامله تبقى بزاف في الظل، واذا كان لازم خاصها تمشى شويه في الشمس ولا تعوم ولا شي حاجه دير حمايه ماكسيمال، تلبس لو شابو. وخصنا نعرفوا بان هاد لي بروبليم عند لا فام انسانت، هاد الكلف انتر غيمي راه تقدر تكون حتى في لو كور، الا كان عندها في لو كور ديالها حتى هو ما خصهاش تاكسبوزي. من غير هذا الشيء المراه الحامل تكون عندها المناعه ديالتها نازله بزاف، دونك والشمس حتى هي كتنزل لينا المناعه ديالتنا، دايوغ كتقدر ديكلونشي لينا بحال دابا الحبه ديال السخانه من جمله الاشياء اللي كتقدر ديكلونشا اولا لو زونا. اذا الا زدنا ديك الهبوط ديال المناعه مع ديال الحمل زدناه مع الشمس، يعني لازم يقدر يظهر واحد المرض، وتيكون صعيب باش نداويوه عند المراه اللي حامله. الا ظهر عندها ايربيس او لا زونا غادي يشكل خطوره عليها ولا على الجنين. اذا نجتنبوا الشمس ما امكن عند المراه الحامل. داكوغ. الوغ واش كاينه فتره في اليوم اللي كيخصنا نجتنبوا فيها الشمس؟ خاصنا نجتنبوا ما بين 11 د النهار و 4 د العشيه، دونك حتى تبرد الشمس عادي الا بغينا نخرجوا لها ولا نمشيو في الصباح ونتحماو منها ابتداء من 11 ديال النهار. دونك بالنسبه للاطفال واش خاص الحمايه ديالهم تكون مهمه اكثر من الناس الكبار او لا بحال معلوم بالنسبه للاطفال بحال اللي قلنا المساحه ديال الجلده ديالتهم كبيره بالنسبه للحجم ديالهم، دونك تيوقعوا المشاكل مع الشمس بزاف، وهما باقيين صغار يعني خصهم يحتفظوا على لو كابيتال سولي ديالهم، يعني الا استهلكوا بزاف ديال الشمس وهما صغار غيقدروا يديفلوبيو لي كانسير وهما باقيين صغار ايتترا. دونك الدراري خصنا نحميوهم بزاف من الشمس اكثر من لي زادولت، هذه من جهه. قل من 3 لحد اليوم الابحاث كلها تتقول بان قل من 3 سنين ما خاصش الدراري كاع يتعرضوا للشمس، ما خاصناش كاع نديروا لهم لا ليكران لا حتى شي حاجه، لان الجلده ديالتهم باقيه رهيفه، باقا كدوز بزاف، يعني بيرميابل، ما غاديش يخصهم يديروا لي زيكران في الجلده ديالتهم. حتى الا بغينا نعوموهم ولا شي حاجه كنديروا لهم دي كومبينيزون اولا des t-shirts anti-UV, des petites bouées avec des parasols, bien sûr les lunettes spéciales pour enfants anti-UV. دونك الدراري بخصوص الا كانت الجلده ديالته بيضاء خصنا نحميوه بطريقه اوبسيسيونيل بحال اللي تنقولوا، يعني ما خصوش يشوف الشمس نهائيا. الدراري ابتداء من 3 سنين اللي كنصح بلا بروتيكسيون فيستيمونتير، يعني الملابس اللي غادي تحميهم، ما نعولوش على هذاك ليكران ديال الشمس هو اللي غادي يحميهم، لانه كيتمسح لهم، انهم تيعرقوا تيكونوا في الرمله كيلعبوا. دونك اول حاجه نلبسوا لهم حويجات لازم، ثاني حاجه نديروا لهم شابو، ثالث حاجه
تحت من الباراسول، وماشي غير داك الباراسول ديال الثوب اللي كيكون كيدوز، بحال داك اللي فيه النواله من الفوق، داك اللي كيكون فيه القصب ولا داك لا سوبستانس اللي كتحيد الشمس وكتحيد حتى الصهد، ما كيكون بارد تحت منه. وندخلوا بالوليدات ما نخليهمش كيدوروا تيتساراو في لابيسين اولا في البحر ما بين 11 د النهار و 4 د العشيه. خصنا نلقاو شي اوكوباسيون وحده اخرى، وإلا غادي نديوهم للشمس 2-3 ديال الساعات ما بين 9 و 11 او ما بين 4 و 6 د العشيه ولا 7 د العشيه كافيه. دونك بالنسبه لليكرون توتال، شنو هي الطريقه الصحيحه باش نختاروا اولا باش نستعملوا هذا l'écran؟ Alors, l'écran total, ça dépend bien sûr de la peau de l'insan. Par exemple, quand on a la peau grasse, on a un écran oil free, non comédogène, باش ما يكونش باش ما يدسمش لينا الجلد ديالنا. إلا كانت la peau sensible ولا une peau ديال un enfant, خصنا نختاروا un écran qui est minéral، لأنه minéral تيبقى بحال حاجز، ما تي غير بحال un véritable écran. Comment on dit l'écran, le chacha. Donc بحال شي شاشه ما بين الخارج وما بين الجلده. Donc il n'interagit pas avec la peau، ما فيش les filtres chimiques. Donc تيكون هو احسن حمايه بالنسبه لا peau sensible، بالنسبه لا peau ديال les enfants. كاين دي زيكران اللي فيهم واحد الحمايه ديال واحد لي سوبستانس كيحميو الحمض النووي لا دي ان. دونك تنديروهم عند لي بيرسون اللي خايفينهم يديفلوبيو لنا دي كانسير دو بو. دونك تيكونوا دي بو تري بلانش فيهم دي تاش سولير à partir de la cinquantaine. Donc il y a des écrans spéciaux pour ces gens-là. Pour le corps, il vaut mieux privilégier من الاحسن دي زيكران اللي يكونوا ساهلين في لابليكاسيون، تيكونوا دي سبراي، يكونوا ريزيستون ا لو، ريزيستون ا لا ترانسبيراسيون. الحمد لله دابا لي لابوراتوار داروا بزاف ديال لي بروغري، وكاينين دي تيكستور اكستراوردينير اللي الواحد زعما il a plaisir à les mettre, d'accord. Donc il faut les mettre. Il faut bien les choisir, se faire conseiller par son pharmacien, par son dermatologue. Et l'écran, à part quelques écrans اللي عندهم واحد la rémanence يعني كيبقاو في الجلده مده طويله، la plupart des écrans خصنا نعاودوهم على ساعتين. وتخصنا نديروا واحد الكميه كافيه، يعني بحال معلقه صغيره. بحال دابا بالنسبه للوجه عندك معلقه صغيره بحال معلقه ديال القهوه، هذيك هي الكميه اللي خصنا نديروا. اولا بصفه عامه باش نعاونوا تنديروا ليكران ديالنا بحال اللي تنعملوا بحال دابا الدونتيفريس في الشتاء، كنديروا في هاد لا فالونجيت، داكوغ. هاد لا فالونجيت يعني هي بروبورسيونيل لو كور ديال الانسان. اللي كبير راه عنده لا فالونجيت ديالو كبيره، اللي صغير راه عنده لا فالونجيت صغيره. اذا كنديروا هاد لا فالونجيت هادي كتستعمل الوجه، داكوغ. الوغ بالنسبه للجسم خصنا نديرو بزايد. وبصفه عامه فوق هادشي غير في المناطق اللي ما غاديش نحميوهم بالثوب، يعني لا بروتيكسيون فيستيمونتير، باريو، تيشيرت، شوميزا مانش لونغ، قشابه، اي حاجه اللي خصنا نحميو بها الجلده، ونبقاو الماكسيموم تحت من الباراسول. داكوغ. دونك ناخذ واحد الفاصل باش ناخذوا لي كيسيون ديال I've been looking for you my whole life. Feels like I'm running in circles. I've been searching all day and all night. It's like an endless turnstile. Finally found you. ورجعنا لكم. غناخذوا لا بروميير كيسيون من عند كلمه علي. S'il vous plaît, j'ai des rides au niveau du front à cause de ma peau qui est sèche et sensible. Que faire? Merci.
Alors, ce n'est pas une question qui a beaucoup de rapport avec le soleil, mais bon, il faut dire que merci d'avoir posé cette question parce que, effectivement, parmi les effets du soleil, le vieillissement de la peau qui est dû aux rayons du soleil. حيث ما كاينش غير تجاعيد اللي ناتجه على السن، كاين حتى التجاعيد اللي ناتجه على الشمس، وهاد التجاعيد اللي ناتجه على الشمس كتكون في البلايص بيان سور اللي كيشوفوا الشمس، كتكون على شكل دي ريد ديكسبرسيون مي كي سون بروفوند. داكوغ، الا شفنا بحال دابا شي فلاح اللي دوز حياته كامله في الشمس، شنو غادي تنشوفوا عنده؟ بان لي ريد كلهم مرسومين، يعني لابو كتكون ايباس، كتكون غليظه ياك حتى هي من جراء الشمس، وكيكونوا هذوك لي ريد محفورين بزاف. داكوغ، دونك هاد السيده ما عرفناش واش انها تعرضات في حياتها بزاف للشمس ولا ما تعرضاتش. المهم هما سي دي ريد ديكسبرسيون غالبا ناجين ديجا اولا، يعني قبل تكون الشمس ناجين على لو موفمون ديال هذا لو موسكل فرونتال ديالنا اللي ملي كنهزو حجباننا كنحفروه، ومع الوقت كيتغافا، يعني كيولي داكشي محفور في الجلده. دونك اللي كنصحوا به الا بغينا نكونوا افيكاس على هاد لي ريد، على هاد التجاعيد ديال الجبهه، هو لا توكسين بوتوليك. لا توكسين بوتوليك هي الطريقه الوحيده اللي بغينا نحيدوا هذوك لي ريد، ولكن خاصها تعاود 2 مرات في العام. اما باش نقول لك كاين شي حاجه اللي غتحيد لك هذوك لي ريد بصفه نهائيه، ما كايناش. لي كريم ما غاديش يحيدوا لي ريد ديال الجبهه، ولا لي فيتامين ولا البي ار بي. كاين هاد لا توكسين بوتوليك كتحيدهم. وفي بعض الحالات الا بقات شي حاجه، يعني حيدنا لو ماكسيموم، كنحيدوا الخدمه ديال العضله، كتولي الجلده مجبده. اما كتكون مجبده 100%، اما كيبقى واحد شويه، ديك الساعه نقدروا نزيدوا فيها شويه ديال لو كومبلمون، سيتادير نعمروا هذيك لا غيد، ولكن يقدر واخا هكاك واحد الخطيط يبقى لازم باين. داكوغ. سلمى أرشيش، سلام، انا البشره ديالي مختلطه وحساسه وعندي احمرار مع قشور، واش نقص في الفيتامين دي ممكن يتسبب في مشاكل البشره؟ لا، هاد النوع ديال البشره اللي كتهضر عليها السيده هي لا بو انتوليرونت. لا بو انتوليرونت كتكون فيها احمرار، فيها القشور، اي حاجه دارتها لها كتعطي لها حساسيه، تخصها ليدغاتاسيون بدي كريم سبيسيال، وخاصه الحمايه من الشمس. ما كنظنش بان يكون عندها بروبليم، يعني بان عنده علاقه ديريكت مع الفيتامين دي، ولكن من الاحسن تقلبها وتشوف. فيتامين دي كتعطي اعراض اخرين، مي نورمالمون ما عندهاش علاقه مع الاحمرار ديال الجلده. Donc une question من عند نيزو. Bonsoir, s'il vous plaît, j'ai des taches brunes au niveau des joues, c'est quoi la solution? Difficile, c'est un problème difficile. D'abord, il faut se protéger du soleil. Protection vestimentaire, donc faire comme vraiment les hommes bleus ou بحال دايره شي خمار ولا نقاب، يعني كتغطي وجهها الا كانت في الشمس، كدير شابو كبير، كدير اون كاسكيت ا فيزير لونغ. خاصك الا كنتي كتاخدي لا بيلول ولا كديري الابره ديال منع الحمل، خاصك تحبسيهم، الاحسن ديري اللولب. خاص تجتنبي السخونيه، جميع انواع ديال السخونيه، الطنجره، المجمر، الفران، الحمام، الشميني، الباربيكيو فاش كنشويو، هادشي كامل تنجتنبوه. الحمام بزاف الناس ما تيبغيوش يحبسوا الحمام، ولكن ما حدك تمشي للسخونيه ديال الحمام، هذيك السخونيه براسها كتعطي واحد الحميرار، داك الحميرار كيرجع لك بليطاج. دونك تجتنب هاد 3 د المسائل، يعني لا بيلول ولا اي هرمونات في الجسم، تجتنب الشمس، كتجتنب السخونيه، وكداوي لي طاش. مي تريتمون طويل، يعني خاص واحد عامين وواحد متبع، ومدى الحياه كيبقى تيدير داك الوقايه، لان يكفي انه يمشي نهار واحد، نفرضوا داويتي مده عامين وبراو لك لي طاش مشاو حيدوا كومبليتمون، الا مشيتي شي مره للشمس بلا وقايه يقدروا يرجعوا. يعني سي سكون ابل لا ريسيديف. لا ريسيديف لان
ابارتيغ دو مومون والخلايا ديالك ديال الجلد تعلموا كيفاش يصوبوا لي تاش نوبل الاولى بحال عارفين لا غوسيت، يعني غير الا عاوتاني عطيتيهم لي كونديسيون فافورابل عاوتاني غادي يصنعوا لك لي تاش. دونك تريتمون طويل شويه ولكن كيعطي نتيجه الا كان واحد موتيفي وكيتبع. D'accord. Donc Majida Hada, que faire lorsque même avec l'application d'un écran solaire, notre teint devient plus foncé? C'est ce qu'on disait tout à l'heure, l'écran ne protège pas à 100%. Déjà, pour qu'il protège à 100%, on offre des conditions de laboratoire. يعني دايرين une très grosse couche d'écran. تخصنا نعاودوه كل ساعتين، تخصنا ما نعرقوش، تخصو ما يتمسحش لينا. l'écran نحاولوا نديروه في بالنا بحال واحد الحاجه اللي غادي تحمي لينا من داك شويه ديال الشمس اللي وصلت لينا في الظل. اما الا كنا في الشمس راه غادي نشمشوا يعني صعيب باش نعولوا عليه 100%. Donc que faire? Bah justement c'est se protéger, c'est être à l'ombre, c'est ne pas il faut ما نتعرضوش ما بين 11 و4، سي نقلبوا دائما بحال اللي قلنا على الظل ونديروا الثوب. بحال دابا المراه اللي عندها المشكل ديال لي طاش في وجهها بزاف كدير ان غران شابو وفوق من لو شابو كدير اون اشارب داكور، كدير واحد الفولار بحال دايره واحد الريدو اللي ما كيخليش الاشعه تدخل بزاف. واخا كنديروا داك الريدو اللي هضرنا عليه راه تيخصو يكون بحال دابا واحد القطن اللي بحال شويه غليظ، اما الا كان موسلين راه كيدوز واخا هكاك الاشعه. دونك بحال اللي كتقول الاستاذه ديالي الدكتوره الخضر كتقول لك باش تكون محمي من الشمس ما خصكش تكون مورا توب بيض، خصك تكون مورا حيط كحل. دونك ça veut tout dire. D'accord. Donc une question de Hamza Ben Jelloun, y a-t-il des écrans non polluants disponibles au Maroc? Non polluants pour la planète. Merci pour cette question. Les écrans solaires, ils sont incriminés dans la تيشكلوا خطر على لي كورو اللي كاينين في قلب البحار. داكور دونك في قاع البحر. اذا من هذه الناحيه فعلا لي زيكران تيخصهم يتحسنوا. داكور دونك كاين واحد المواد دابا اللي لي لابوراتوار كيحاولوا يحيدوهم باش ما يشكلوش خطوره على قاع البحار وعلى هذوك لي كورو، على الكوراي اللي كاين في البحر. اذا كاين دي لابوراتوار اللي بحثوا واللي خرجوا دي زيكران moins polluants pour la planète. D'accord. Donc إلهام العمراني بنتي عندها 6 سنوات، فيها الحبوب في وجهها صغير بزاف بحال حبات السميد. ملي كانت عندها 2 سنين واخا ديتها عند طبيب الجلد سا بيرسيست. دونك هاد الحبيبات يمكن كتهضر هاد السيده على لا كيراتوز بيلير. لا كيراتوز بيلير كتكون بحال السميده وحمراء. كيراتوز بيلير روج ان جينيرال كتكون عندها علاقه مع لا بو اتوبيك، واحد الحساسيه في الجلد. فعلا كتكون صعيبه باش داوى هاد لا بو اتوبيك وهاد لا كيراتوز بيلير. كنديروا لها لي كريم بيان سور الى خصنا نرطبوا. داكوغ خصنا نرطبوا الا درنا لا كريم لي كريم هيدراتونط ولي كريم اللي كيرطبوا فعلا حيت كيكونوا شويه اكسفوليونط، يعني كيحيدوا داك الرويصات ديال الحبوب. غير هو خص الواحد يتبع عليهم دائما، يعني هذه طبيعه ديال الجلد، ما يمكنش شي حد يبدل هاد الطبيعه ديال الجلد ديالها، غير كاينين البومادات اللي كيعاونوها. داكوغ دونك نبغيو قلنا في الاول كم كوا لو سوليي عنده دي زافونتاج. دونك دابا نبغيو نعرفوا شنو هي الطريقه الصحيحه للتعرض للشمس بور برونزي في هذا الصيف ومن اجل الاستفاده من الفيتامين دي. Alors pour bronzer, nous les dermatologues on n'aime pas beaucoup bronzer. En tout cas bronzer في هذاك
dans le sens ديال واحد يتكا ويبقى يتقلب هكا وهكا وهكا باش ولا بغيت نزيد شويه في اللوين بغيت لان سي موفي بور لا بو لان واحد النهار غادي نقدروا ندموا هادشي غيرجع لينا الله يسر بان كانسير دو لا بو دونك bon bronzer mais vraiment très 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 légèrement d'accord هذه من جهه pour la vitamine D alors تيخص la personne ماشي غير في الصيف على طول العام داكوغ تعرض الدرعان ديالها والرجلين والساقين ديالها ياك دونك لي مونبر سوبيريور و لي مونبر انفيريور لواحد المده اللي بحال دابا حنا عندنا في اللون ديالنا حيت حنا فوتوتيب 4 ان جينيرال في المغرب عندنا 3 4 5 en moyenne عندنا فوتوتيب 4 بالنسبه لينا حنايا في المغرب مده واحد 20 مينوت 20 دقيقه مي ما نقدروش نقولوا هاد 20 مينوت لكل شيء لان كاين اللي عنده الجلده ديالته بيضاء كنقولوا بان خاصنا نعرضوا يدينا ورجلينا للشمس هذيك واحد المده اللي قل من المده اللي مده التعرض للشمس اللي كتعطينا حموره داكوغ وهاد المده ديال التعرض للشمس اللي غتعطينا الحموره راه حتى هي كت يعني فاريابل يعني الحموره سا ديبون واش كاين الريح واش كاين البرد واش كاين السحاب ايتترا دونك globalement تنقولوا اون اكسبوزيسيون كي موديري بلا ما الواحد يحس بالحموره ولا لا بو ديالته سخنات عليه او لا غادي تبدا تاكلو اون فا با ديباسي 20 مينوت على اي حال وعلى طول العام باش تكون عندنا لا فيتامين دي او نيفو اوبتيمال ديالها. داكوغ دونك بالنسبه لي جون اللي عندهم مشكل ديال حب شباب ولا لاكني شنو هما لي بريكوسيون اللي خاصهم داكوغ قبل نهضر لك على لاكني يلاه في هذا السؤال اللي سولتيني كنتي قلتي لي comment faire pour bronzer oui. Les personnes qui ont des taches elles ne peuvent plus bronzer du visage. C'est une mauvaise nouvelle, je sais, mais si vous avez des taches, vous ne pouvez plus bronzer du visage. Vous pouvez exposer votre corps, mais le visage, toute la vie, il doit être protégé du soleil. D'accord? Toujours la tête à l'ombre, écran, grosse couche d'écran, gros chapeau, ou là une casquette à visière longue, plus ou moins avec le rideau اللي هضرنا عليه. Donc tout le monde ne peut pas bronzer, on ne peut pas tous faire du golf ou là faire du surf si on est sujet aux taches ou là si on est d'une famille très blanche avec les yeux bleus ou là les yeux clairs donc avec phototype 1 ou 2 il aime les sports en plein air tout le temps ils s'exposent au risque de cancer. Donc on a des soucis d'ordre esthétique, on a les taches brunes et c'est un gros souci lorsqu'il existe, et on a des soucis d'ordre médical, les cancers de peau, et donc il y a des gens qui sont interdits de soleil malheureusement. En tout cas pour certaines zones, le visage il est toujours exposé, ou les taches, ou les cancers en général, d'accord. Donc exposer pour avoir la vitamine D, exposer des zones qui sont moins sujettes au cancer, mais dans des limites bien sûr aussi. D'accord. Alors par rapport à l'acné, l'acné n'aime pas le soleil pour plusieurs raisons. أولاً il aime chez الشمس, d'accord. بلا ما نكونوا كنداويو l'acné, on laisse le traitement de l'acné à part. غير le fait d'aller au soleil peut provoquer une poussée d'acné, d'accord. كاين بزاف ديال الناس كيعرفوا هذه تيمشيو للشمس كيرجعوا بالحبوب في ظهرهم en général, etc. D'accord. Donc le soleil peut déclencher une poussée d'acné. Et bien sûr, pardon. Deuxième chose, sans traitement, le soleil peut donner des cicatrices d'acné. بحال دابا الا كانوا des cicatrices باقيين يلاه حمرين شي حبات يلاه مشاو ولا حبات باقيين كاينين الا مشينا للشمس غادي يقدروا يكحالوا. D'accord. هادو دابا لي دو بروبليم ديال لاكني بوحديتها. عاد الا كانت لاكني سو تريتمون لي تريتمون لوكو بحال لي كريم, d'accord, que ce soit les crèmes اللي كيداروا على الحبوبات هادوك كيعطيو بزاف ديال لي طاش الا مشينا بهم للشمس presque systématiquement غادي يعطيو لينا اون طاش,
بلا ما نكونوا الرجيك غير باغ لو بوفوار ايريتون ديالهم لانهم مجهدين. الوغ غادي الا مشينا الا كنا كنديروا دي كريم داك لي كريم ديال ضد لي بوين نوار حتى هما كنقدروا الا مشينا بهم للشمس غادي يوقع علينا بحال نوع ديال الحساسيه، الوجه غادي يحمر، يقدر يبدا يعطي الحكان، الحبوب، نبيل ايتترا. Donc ça s'appelle des traitements photosensibilisants, c'est-à-dire ils rendent la peau sensible au soleil. On a parlé au début des choses photosensibilisantes, on a parlé des traitements contre l'acné. Il n'y a pas que les comprimés, il y a aussi ces crèmes-là. Et aussi les médicaments, les antibiotiques ou l'isotrétinoïne اللي كناخذوا في لاكني. ليزوتريتينول هو داك الفنيد اللي مجهد شويه، اللي تنديروا عليه لي زاناليز، اللي كينشف لينا لي الشوارب. هذاك تيخصنا نحميو راسنا بزاف من الشمس الا كنا كنديروه. وحتى الانتيبيوتيك اللي كيتعطى، داك النوع ديال لي زانتيبيوتيك اللي كيتعطى في لاكني حتى هو ما كيبغيش الشمس نهائيا. دونك مالين الشباب ولا لي فام اللي عندهم لاكني هرمونال تيخصهم يحميو راسهم بزاف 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 من الشمس. داكوغ. وصلنا لنهايه الحلقه. ميرسي بوكو دكتور على ديجا المعلومات. كنشكركم متتبعينا على التفاعل ديالكم معنا، ونتلاقاو ان شاء الله يوم الخميس مع موضوع جديد. ميرسي بوكو.